قال الله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه جماعة. ثم قال في آخر الآية: ولا تطع من أغفلنا قلبه، مفرد واحد. وش يدل عليه؟ أن الإنسان قد يكون مع الجماعة الصالحة ثم يأتي شخص واحد يدخل إلى حياته يخرجه إلى سبيل الهلاك. ويوم يعض الظالم على يديه يقول: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا. واحد.